السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين اموركم هانيه؟ عواجركم مبروك. نتمنى ان شاء الله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحه والسلامه ان شاء الله يا ربي. اليوم جبت لكم الجديد ديال الشباكيه. الشباكيه بفانطا، تتجي غزاله والمذاق ديالها رائع وتتجي هشيشه وتذوب في الفم. بالنسبه للمكونات، المكونات ديال العاديه ديال الشباكيه، هنا انا عندي 2 كيلو ديال الدقيق باش بغيت نخدم. درت معها كاوكاو، زلافه ديال الكاوكاو، ومعلقه درت فيها شويه ديال المسكه الحره مطحونه مع شويه ديال الملح، معاها شويه ديال القرفه، شويه ديال الكوزه عفوا، واحد حكيكه صغيره ديال الكوزه، وعندي هنايا زلافه ديال الزنجلان مطحون، وهنايا عاوتاني واحد 3 المعالق ديال حبه الحلاوه والنافع مطحونين مزيان ومغربلين باش ما يقطعوش لكم العجينه، وخماره ديال الحلوى. انا هنا سبقت النواشف هما الاولين، من الاحسن تسبقوا النواشف هما الاولين وتخلطوهم، عاد ديروا السوائل. بالنسبه للقرفه درت معلقه كبيره عامره، تعطي واحد النكهه حتى هي في هذه في الشباكيه وتجي محمره، تيجي اللون ديالها محمر. هادو هما النواشف اللي عندنا. هنا ضفت صفر البيضه، من الاحسن تخليوها حتى تخلطوا دوك المكونات الناشفه، عاد ديروها مع السوائل. انا هنا كنت غنضيف كل شيء زربانه، المهم ما عليناش. غنشدوا هاد المكونات الناشفه كامله، كي قلت لكم من الاحسن تغربلوهم او لا يتطحنوا مزيان بحال الكاوكاو، الزنجلان. الا درتوا اللوز طحنوهم مزيان باش ما يبقاوش دوك الحبيبات ويقطعوا لكم العجينه في الاخر. هنا بالنسبه للسوائل درت زلافه، ديال هاد الزلافه هزه ليا 2 كيسان ديال الزيت البلديه مع الزيت الروميه مخلطين بجوج، وهنا عندي زلافه ديال الماء، ضفت عليها واحد الضمه ديال اللبنه وزعفران الحر، خلطهم. وهنا عندي كاس ديال الزبده خليتها في الكاسرونه حتى ولات نوازيط، عاد درتها. وعاوتاني كاس ديال الخل تيهشها مزيان. المهم من الاحسن ديروا الخل ولكن ما تكثروش تاني اكثر من القياس، باش ما تهرسش لكم العجينه، حيت ما درناش فيها الماء نهائيا، من غير هذاك الماء اللي خلطنا به الزعفران. والمكون السحري ديالنا اللي هو فانطا، تتخلي فيها واحد المذاق صدقوني تجي رائعه في المذاق ديالها، مذاق مختلف ديال الشباكيه. هذه كانت تديرها الام ديالي شحال هذه وفكرتني فيها وقلت علاش لا ما نديرهاش معاكم. وهنايا خديت قرعه ديال المازهر. المهم العجينه راه تجي هي هذيك مع هاد المكونات هادو اللي غادي مع هاد الخليط ديال السوائل، تتعجن لكم هي هذيك، ما تزيدوش عليها شي حاجه اخرى. المهم غنخلط هاد السوائل هو الاول، داكشي اللي بقى تنخلط بديك فانطا. داكشي اللي بقى ديال التفرتيت ديال العجين تنخلط بفانطا. تقريبا هزات ليا كاس ديال العنبه وشويه اللي غادي ديروا. انا عندي هاد الكاس راه صغير، كي شفتوا راه خلطت واحد شويه، عاد ضفت عاوتاني واحد شويه اخر من بعد باش تجمعت ليا العجينه راه بقات قاصحه كي شفتوها، راه دلكتها تقسمناها ودلكناها بجوج، يعني تتحتاج الدراع باش تجينا زوينه. صافي هكا كي قلت لكم راه خلطنا المكونات كاملين، ضفنا داك شويه ديال المناضه في الاخر راه ما صورتوش ديال فانطا، ودلكتها هكا قسمتها ودلكتها. هذا راه غير نص ديال العجينه، دلكتها بهذه الطريقه هذه. ومن بعد كورناها كويرات ودرناها شويه في بلاستيكه غير ترخفات، من بعد تنسرحوها بالدلاك وتنديروها مربعات، تنسرحو نديروها مربعات بحال الشكل ديال المسمنه باش هكا تتبقى المهم تتبقى مدلوكه مزيان. هنا كي تتشوفوا راني غطيتها. وهي الطريقه الثانيه، غير تنسرحوها غير شويه، ماشي بالضروره ترقوها بزاف، المهم غير تكونوا على داك الشكل ديال المربع باش هكا ملي تسرحوها تتسرح معكم مزيان. هادشي اللي كاين. وتنخليوها عاوتاني في البلاستيكه باش ترتاح. من بعد تنخلي واحد 10 دقائق هكاك. الا كانت العجينه مرخوفه اكثر، يعني هذه اللي درت انا جات هي هذيك وجات ناشفه، ما احتاجتش كاع الدقيق باش انني غادي ندير لها الدقيق، ولا غير درت رشيشه وصافي حيت جات ناشفه. ولكن الا كانت العجينه ديالكم مرخوفه شويه، تبقاو ديروا الدقيق ودلكوا باش تدلك لكم مزيان بهذه الطريقه هذه كي شفتوا. المهم دلكتها مزيان حتى جات رقيقه، هانتوما تتشوفوا السمك ديالها، ويمكن لكم ترققوها اكثر من هكا. خديت هاد الجراره هذه المساند الرسمي والمساعد الرسمي ديال الشباكيه، هي هاد الجراره
هذاك اللي اخترعها الله يعطيه الخير الصراحه تنفع وتتنقص عليك الوقت ديال التقطاع بالجراره العاديه، تعطيك دوك المربعات دغيا وتيكونوا متساويين، والمهم الحجم ديالهم تيكون واحد، يعني تيجي المنظر ديالهم احسن من انك تقطع بالجراره. كاين بعض المرات يقدر ما يجيوش مقادين ولا تيعطي المنظر ديالهم مختلف. صافي المهم تنكملوا على هذا الشكل هذا، تنقطعوا بالجراره ديالنا، تنقطعوا كل شيء. ممكن تديروا كره بكره او لا تقطعوا كل شيء وتقطعوا هاد التشبيكه هذه وتجمعوهم في واحد البلاطو حتى الاخر وتجلسوا تشبكوا. بالنسبه للتشباك راه كل واحد والطريقه ديالو في التشباك. غير هو هادي ديال 4 ديال الشريطات، يعني الاغلبيه تيدير نفس التشبيكه. تناخذوا كما تتشوفوا هنايا، تناخذوا 2 على 2 والتحتانيه تنقلبوها وتنشدوا لها دوك السنينات اولا دوك السنينات اللي في الجناب وتنقلبوا. صافي ساهله مهله كما تتشوفوا، وتنقرصوا لها دوك الجناب صافي وتتولي لينا على هذا الشكل بحال الوريضه. نعاود معكم وحده اخرى. كما تتشوفوا غادي ناخذ عاوتاني داك المربع ديالي، تندير 2 على 2، الثانيه تنتنيها اللور وتنقرص دوك المثلثات اللورانيين وتنقلب. من الاحسن تلصقوها مزيان، يعني تضغطوا عليها مزيان باش ما تحلش لكم في القلي ويبقى المنظر ديالها مزيان. صافي تتجي المنظر ديالها غزال، واي واحد تيعرف شي تشبيكه راه غادي يديرها، يعني ماشي بالضروره هذه بالضبط هذه ديال 2، غير هو بحال قلتي 4 ديال العوينات، 4 ديال الشريطات تتعطي هذا الديكور هذا، 5 ديال الشريطات تتعطي ثاني ديكور اخر، 6 الشريطات تتعطي ديكور اكثر. زعما 6 الشريطات من الاحسن تجي في الكبيره، تجي في التشبيكه الكبيره الشباكيه الكبيره تجي فيها 6 ديال الشريطات، 5 هذه غير الجراره يعني متوسطه ماشي صغيره متوسطه تتجي على هذا الشكل. تناخذوا الزيت من الاحسن يكون غارق واحد شويه، ما نديروش غير شويه باش ما تحرقش لينا، غنغطسوها في الزيت مزيان نديروها حتى تسخن. تنتيستيو بالاولى غير تلقاوها سخونه صافي تنبقاو نحطوا، ما نديروهاش في الزيت بارده صافي. تنبقاو ناخذوا واحد القطيب وتنحركوا ديك الشباكيه باش هكا تتحل واحد شويه طيب من الداخل ما تبقاش معجنه. بالنسبه للطياب راه كما تنقول لكم ديما كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، الطياب في البوطه في الاول في الاول تنقصوا البوطه وتنديروا الشباكيه ديالنا وتنخليوها طيب على المهال. ملي تنحيدوها تتكون الزيت اصلا سخونه، يعني يا اما غنحيدوا المقله من فوق البوطه حتى نديروا الشباكيه ديالنا، يا اما غادي نقصوا البوطه نخليوها على عوينه مهيله ونخليوها تتحمر. صافي من بعد ملي تحمرات راه تنحيدوها ونديروها في العسل. من طبيعه الحال العسل راه تكون بارده حيت الشباكيه سخونه صافي، وتنبقاو هكا نعسلو فيها كما تتشوفوا. تنخليوها تحمر على المهله باش تيجي داك اللون زوين وطيبه من الداخل وطيبه من برا، ما نجهدوش ليها البوطه تحرق من برا وتبان لكم طيبه، ملي ديروها في العسل غتبان لكم خضره من الداخل. صافي بهذه الطريقه هذه، وتنحاولوا ما امكن نخليو كل قليه يعني بحال حيت هذه غنخليوها في العسل حتى تشرب مزيان بين ما نقليو هذيك التاليه عاد تنحيدوها. صافي راه تتجي غزاله تبارك الله وتيجي المنظر ديالها زوين. هذه حيت ما درتش فيها الماء تكسرات ليا واحد شويه، ولكن ماشي مشكل ضروري الشباكيه الهشيشه راه تتهرس، يعني ملي تتكون فتيه راها تتفرتت. بالنسبه للتزيين انا درت ليها هنا كاوكاو ايفيلي هكا، حمرته في واحد شويه ديال الزيت ودرته صافي. بالنسبه للشباكيه ديالنا راه تجي على هذا الشكل هذا. نتمنى تعجبكم ان شاء الله. تعجبكم ديروا لي واحد اللايك وواحد الكومونتير، وما تنسوش تابوناو معايا في القناه. وشكرا لكم على المتابعه، وبصحه والراحه شباكيتكم ورمضان سعيد للجميع ان شاء الله.